السلام عليكم تلاميذ التلميذات ديال المستوى الثالثة إعدادي خيار فرنسية. استمرارا الدروس اللي كنقدمو في المجموعة. عندنا الدرس اليوم ديال لا بريسونس إلكتريك أو يعني بالعربية القدرة الكهربائية. الدرس الثاني المجزوعة ديال الكهرباء ou bien la deuxième partie ou bien plutôt la troisième partie اللي عندنا يعني في هاد السنة هادي اللي هي لا بارتي إلكتريسيتي. إذا سالينا مع لا بارتي ميكانيك، بدينا في لا بارتي إلكتريسيتي و on a déjà fait le premier leçon اللي هو la loi d'Ohm et maintenant deuxième leçon qui est la puissance électrique. Donc comme vous voyez ici, c'est-à-dire on a deux lampes, عندنا جوج ديال المصابيح. donc l'un des lampes porte 60 watts et l'autre par exemple porte 20 watts. c'est-à-dire كما كنكون في الحياة اليومية كنقول مثلا عندنا مصباح مثلا ديال 100 واط ولا ديال 60 واط ولا هذا. دونك عندنا هنايا دوز اكزومبل ديال 60 واط وديال 20 واط. اذا هنايا شكون هو الفرق اللي بيناتهم؟ اذا هنايا غادي نشوفوا هذا المقدار هذا الواط هذا شنو كيعني وفاش كينفعنا وكيفاش نحسبوا مثلا هذا المقدار هذا اللي كيكون يعني هذا المقدار هذا اللي 60 واط الى غير ذلك. اذا كما كتعرفوا بان الا قلت لكم مثلا شكون اللي مثلا مجهد في الاضاءه ديالته غادي تقولوا لي بيان سور ديال 60 واط. لكن كيفاش غادي نعرفوا ديال 60 ولا كيفاش غادي نحسبوا داك المقدار الى غير ذلك ولا غادي نتعرفوا عليه في الدرس ان شاء الله اللي كيتسمى لا بويسونس الكتريك. لا ميم شوز حتى هنايا عندنا موتريس دو تي جي في. يعني تي جي في هو تران ا غرون فيتاس، c'est-à-dire تران ا غرون فيتاس اللي يعني القطار يعني فائق السرعه. اذا هنا كما كتلاحظوا هنايا 8.8 ميجا وات. اذا لا بويسونس ديالته 8.8 ميجا وات و لا طونسيون هنايا عندنا يعني 25000 يعني فولت. اذا غادي نشوفوا هاد المقادير هادو باغ اكزومبل هنايا عندي غير وات كنا كتعني لا بويسونس الكتريك. غادي نشوفوا شكون هي لا بويسونس ايتترا يعني المعطيات عليها. ثم هنايا عندنا هنايا 8.8 ميجا وات وهنايا 25000 فولت. اذا غادي نشوفوا لا سيغنيفيكاسيون ديال هاد لي زانفورماسيون ان شاء الله في هاد يعني في هاد لا بارتي دو كور. دونك كما كتلاحظوا يعني هاد ليماج هادي حنا on a déjà discuté cette image. هنايا كون vous voyez par exemple هادو يعني لي زاباراي الكترونيك. هنايا عندنا تيليفزيون عندنا par exemple 150 واط 230 فولت. هنايا فور الكتريك c'est-à-dire فرن كهربائي هنا 1.2 كيلووات et 230 فولت. هنايا عندنا موتريس دو تي جي في c'est-à-dire يعني باش كيتمشى هذا التران كوند فيتاس قلنا 8.8 ميجا وات et 25000 فولت. هنايا لا بويسونس et tension nominale de quelque appareil électrique. اذا غادي نشوفوا شنو كتعني لا بويسونس نومينال et la tension nominale. هو اللي غادي نشوفوا يعني هاد لي زانفورماسيون هادو سو سون دي طونسيون اي لا بويسونس نومينال. بمعنى هذا اللي فيه وات اللي فيه دبليو كيتسمى لا بويسونس نومينال وهذا اللي فيه فولت يعني طونسيون كيتسمى طونسيون نومينال. دونك هذا سو سون لا بويسونس اي لا طونسيون دو كيلك اباراي électrique. غادي نشوفوا لا سيغنيفيكاسيون كو سيغنيفي اون بويسونس نومينال ou bien une tension nominale. لا سيغنيفيكاسيون ديالو ولا المعنى ديالو شنو كيعني ولا فاش كينفعنا كاع هادشي. علاش باغ اكزومبل دي تيكيت ديال دي زاباراي الكترونيك مثلا شاك اباراي الكترونيك سير مثلا الدار ديالكم شاك اباراي الكترونيك غيتاخذوا كتلقاو فيه دي تيكيت دي زانفورماسيون ديالو. بمعنى pourquoi les appareils électroniques portent-ils cette information؟ علاش كيكونوا فيهم هاد لي زانفورماسيون؟ اذا من خلال هاد الدرس هذا غادي نعرفوا ان شاء الله علاش هادو لي زانفورماسيون راه مهمين و avant d'utiliser يعني quel que soit هذاك l'appareil électronique ou bien l'appareil électrique, il faut bien dire l'étiquette de cet appareil. يعني خصني ضروري نقراو هذوك لي زانفورماسيون اللي يعني تيكونوا في هاد ليتيكيت هادو avant d'utiliser. يعني قبل ما نستعملو خصنا ضروري نقراو هادشي. ثم هنايا باغ اكزومبل هنا اون كالكولاتريس 0.1 ميلي هذه ميلي وات صافي. شوفوا هذه ميجا وات هذه لحقاش فيها غران ام ميجا وات لكن هذه ميلي وات 3 فولت. وهنايا عندنا اون لومب يعني اون لومب عاديه اللي كنستعملوا مثلا في المنازل غير ذلك فيها 20 وات et 230
فولت. اذا هادو قلنا سي لا بويسونس نومينال اي لا تونسيون نومينال. غادي نشوفو بار لا سويت لا سيغنيفيكاسيون ديالهم. هنايا كو سيغنيفي لا فالور اون وات porté sur les appareils électriques. هادو هما لي كيسيون اللي غادي نجاوبو عليهم ان شاء الله في هاد يعني في هاد لا بارتي دو كور. يعني هاد لا بارتي دو كور يعني غادي تجاوب لينا على هاد يعني il va répondre sur les trois questions suivantes. Donc que signifie la valeur watt portée sur les appareils électriques? Quelle relation existe-t-il entre la puissance, la tension et l'intensité du courant électrique? Maintenant la relation avec la puissance, la tension et le courant. Et comment on peut calculer la puissance électrique d'un appareil de chauffage? C'est-à-dire un appareil de chauffage يعني هو واحد الجهاز ديال التسخين. يعني كيفاش نحسبوا يعني comment mesurer la puissance électrique ديالو. بغينا نحسبوا la puissance électrique ديالو كيفاش كنسموا. اذا غير باش نعرفوا la notion ou bien la signification ديال la puissance nominale et la tension nominale, on va faire une petite expérience. Donc غادي نديروا واحد l'expérience هنايا. غادي نشوفوا جميع هاد l'expérience هادي. نشوفوا هاد l'expérience هي اللي عندنا هنايا. دونك هنايا كون فو فويي سي عندنا هنايا باغ اكزومبل هنايا عندنا 1 فولتمتر. هنايا عندنا 1 فولتمتر صافي. بليطو هنايا هذا 1 اوم بار متر وهذا 1 فولتمتر صافي. وهنايا عندنا ان جينيراتور وهنايا عندنا اون لومب. هاد لا لومب هادي بورت هذا هو ليتيكيت ديالها. شنو عندنا شنو هاد لا لومب هادي شنو عندها في ليتيكيت ديالها؟ عندها 12 فولت وعندها 5 وات. سيتادير هاد 5 وات شنو لا سينيفيكاسيون ديالها؟ هي لا بويسونس نومينال. وهاد 12 فولت هي اش؟ هي لا تونسيون نومينال. غادي نشوفوا فاش كينفعونا هاد يعني هاد ليتيكيت هادو بيان هاد لي زانفورماسيون هادو ديال هاد لا لومب. سيتادير اون فا عندنا هنايا ان جينيراتور دو تونسيون فاريابل يعني اون بو ريغلي اون بيان اون بو فاريي لا تونسيون ديالو صافي. دونك عندنا هنايا 6 فولت هنا عندنا 12 فولت 16 volts, c'est-à-dire on peut changer ou bien on peut augmenter la valeur de la tension. Si par exemple on a utilisé 6 volts, 6 volts, on observe que la lampe est atteinte, plutôt est brille, mais avec l'éclairage est faible. L'éclairage de la lampe est faible. Et on peut comparer entre 6 volts et 12 volts. C'est-à-dire que 6 volts est inférieur à 12 volts. صافي. هاد 6 فولت هادي يعني باش نتاكدوا منها عندنا 1 فولتمتر هنايا كي ميزور لا طونسيون او بورن دو لا لامب. هنايا لا فولتمتر يعني افيش 6 فولت. Si on va changer, c'est-à-dire si on va augmenter la valeur de la tension, si on va utiliser 12 volts, donc alors 12 volts égale à 12 volts, c'est-à-dire la valeur de la tension, la valeur de la tension au borne de la lampe, il y a 12 volts. صافي. دونك اللي هي عندنا في هاد ليتيكيت هادي سيتادير ممكن نقولوا بان هنايا عندهم يعني ميم طونسيون. دونك اون اوبسيرف كو لا لامب اي بري بلو كو لو بروميي كا سيتادير هذاك ليكليراج ديالها مزيان صافي. باغ كونطخ لاحظوا هنايا سي اون فا يوتيليزي 16 فولت 16 فولت كتلاحظوا بان ليكليراج كبير ولكن اشنو وقع؟ Si on va utiliser par exemple احنا نرجعوا 12 فولت هنايا عاوتاني نديروا 16 فولت كتلاحظوا بان الاضاءه ديالها ديال هذا المصباح كبيره. لكن après quelques instants donc la lampe atteint يعني هذيك المصباح كيطفى. كتلاحظوا بان هنايا لو فولتمتر افيش 0 اي لومبيرمتر افيش 0 سيتادير هاد يعني هاد المصباح هذا بحال اللي تحرق يعني خسر هاد المصباح هذا. علاش؟ هذه هي لا كيسيون اللي خصنا نطرحو. هنايا شنو قلنا؟ شوفوا هنايا 6 فولت اللي سوبيريور كو 12 فولت. هاد 6 فولت اللي سوبيريور كو 12 فولت. اذا من خلال هاد الاكسبيريونس هادي ممكن نستنتجوا بان هاد لا طونسيون هادي اللي كيعطونا هي لا طونسيون يعني اللي ممكن كو بو دوني دو سيت اباري بور ان فونكسيونمون نورمال. بمعنى باش هاد المصباح هذا مثلا يتوهج ولا يخدم بواحد الكيفيه عاديه دو فاسون نورمال. بمعنى هذاك الجهاز ماشي اي جهاز. مثلا انا نعطيكم اكزامبل. مثلا جبتي واحد المصباح مثلا هذاك المصباح باش كنديروا لي زيكسبيريونس يعني في القسم الى غير ذلك. هذاك المصباح ونجي مثلا ونبرونشيه مثلا في ان سيكتور دوميسيل سيتادير نجيو نخدمو نيت في المنزل يعني نخدموه بالضوء ديال يعني بالتيار الكهربائي اللي عندي في المنزل. اذا شنو غادي يوقع لهذاك المصباح؟ غادي يتحرق. علاش؟ حيت
بحال اللي عطيناه واحد التيار اللي هو اكثر من الجهد ديالو. نفس الشيء هنايا. اذا هاد 12 فولت هذا شنو كتقول لك؟ كتقول لك عافاك هذا المصباح هذا باش يخدم بواحد الكيفيه نورمال وهي بواحد الكيفيه عاديه، خصك تعطيه واحد لاتونسيون، ولا خصو يكون لاتونسيون ما بين هذوك لي بورن ديالو هي 12 فولت. لاحظوا ملي كنا دايرين 6 فولت اشنو وقع؟ يعني هو خدام الفونكسيون، مي هذاك ليكليراج ديالو يعني ليكليراج ديالو فابل، يعني ماشي داكشي اللي بغينا حنا من داك المصباح، ولا بيان داك لا لومب بيان هذا راه غير مصباح. بمعنى اون بو جينيرالي سور توت لي زاباراي الكترونيك، هذا راه غير مثال. اذا ملي درنا ليه 12 فولت سيتادير هنايا عطانا ان اكليراج كي بيان او بيان اكليراج يعني بون اكليراج. لكن ملي درنا ليه 16 فولت عطانا ان اكليراج فوق، لكن ابخي كيلك انستون دونك لا لومب اتان. بمعنى اش؟ بحال اللي طبقنا عليه واحد التوتر اكثر من الجهد ديالو، عطيناه واحد التوتر اكثر من الجهد ديالو. اذا شنو غادي يدير؟ غادي يتحرق. اذا في هذه اللحظه هذه تحرق. اذا هاد لي تيكيت هادو ملي كنقراوهم شنو كيعنيو باننا خصنا نحترموا هذوك لي زانفورماسيون اللي كيكونوا سيغ لي تيكيت. يعني قبل ما نخدم واحد الجهاز مثلا فيه مثلا واحد الجهاز لقيت فيه 6 فولت صافي، اذا خصني نعطيه واحد التوتر اللي هو 6 فولت باش يخدم ليا بواحد لا فاصون كي نورمال وبواحد الطريقه عاديه صافي. هادو هما باش كينفعونا هاد لي تيكيتات. ثم هاد 5 واط هذا حنا غادي نشوف يعني ملي غادي يكون مثلا الخدمه ديالته مزيان باغ اكزومبل هنايا ملي غادي يكون باغ اكزومبل يعني الفونكسيونمون نورمال ديالو مزيان يعني تعطينا 5 واط. الا بغينا نعرفو ممكن ناخذ باغ اكزومبل هنايا هاد 12 فولت، الا ضربناها يعني الا درنا لا مولتيبليكاسيون ما بين 12 و 0.41 تقريبا غادي نلقاو هاد 5 واط. اذا هاد 5 واط هذه هي لا بويسونس نومينال صافي. اذا هذا لا طونسيون نومينال وهذا هو لا بويسونس نومينال. اذا لا طونسيون نومينال ولا لا بويسونس نومينال هي اش؟ هي التوتر ولا مثلا القدره اللي ممكن انه يعطيها لنا ولا ممكن نعطيوها لهذا الجهاز فاش كيكون خدام بواحد الكيفيه عاديه. بمعنى الا بغينا داك الجهاز ديالنا نحافظوا عليه ويخدم بواحد الكيفيه عاديه، خصنا الفو ريسبكتي هاد لي زانفورماسيون هادو سيغ ليتيكيت، خصنا نحترموا هاد المعلومات هادو اللي تيكونوا على ليتيكيت ديالو. اذا نتمنى ان ليكسبيريونس تكون واضحه. هنايا ملي كنديروا مثلا 6 فولت كيعطينا ان اكليراج كي فيبل، اذا ما كيخدمش نورمال، انا بغيت يخدم بواحد الكيفيه كي نورمال صافي. اذا نتمنى ان هاد ليكسبيريونس هادو تكون وصلت شويه الفكره. نرجعوا عاوتاني يعني الدرس ديالنا، نرجعوا يعني لا بارتي. دونك هنايا عطينا هذوك لي 3 كيستيون qui signifie la valeur en watts portée par l'appareil. Quelle est la relation existe entre la puissance tension et intensité du courant? Comment on peut calculer la puissance électrique d'un appareil de chauffage? Donc la puissance nominale. Donc plusieurs informations sont indiquées sur l'étiquette de chaque appareil électronique. Les images on a discuté ça. Donc l'unité associée au symbole W, c'est-à-dire العدد اللي كيكون حدا يعني W et watt صافي سي l'unité de la puissance صافي. اذا هي الوحده هاد W هذه هي الوحده ديال لا بويسونس الكتريك ولا كتسمى بالعربيه القدره الكهربائيه. دونك شكون هي هاد لا بويسونس هذه؟ دونك لا بويسونس انديكي بار لو كونستركتور. شكون هو لو كونستركتور؟ سيتادير الصانع، هذاك اللي صنع ليا مثلا داك الجهاز ولا داك المصباح ولا تيقول لك باش يخدم بواحد الكيفيه عاديه راه هذا هو القدره اللي خصها، ولا مثلا هذا هو لا طونسيون باش غادي يخدم. لو كونستركتور بور دونك هنايا باش تتبع معايا مزيان هنايا بور لو فونكسيونمون نورمال. ها هي اذا هذيك تيعطيها الصانع باش يخدم هذا الجهاز هذا بواحد دو فاسون نورمال دو فونكسيون بور لو فونكسيونمون نورمال دان اباراي اي سا بويسونس نومينال. اذا هذيك لا فالور او بيان هذاك لو كروندور اللي كنشوفو باغ اكزومبل 5 واط او بيان 10 واط او بيان 20 واط او بيان 2000 واط. اذا هذيك هي لا بويسونس نومينال. لا سينيفيكاسيون ديالو سيتادير لو فونكسيونمون نورمال دو سيت اباراي، بمعنى هذيك هي القدره باش انه كيخدم هذا الجهاز هذا بواحد الكيفيه اللي هي نورمال. دونك عندنا اون لومب باغ اكزومبل 20 واط، تيليفزيور مثلا 150 واط، وعندنا تي جي في مثلا 88 ميجا واط. سيتادير هادو سو سون دي بويسونس nominal ديال plusieurs appareils. دونك I هي لانتونسيتي، عندنا I كتسمى انتونسيتي نومينال وعندنا U كتسمى طونسيون نومينال. هذه كتسمى مثلا بالعربيه هذه كتسمى التيار الاسمي، وهذه كتسمى التوتر الاسمي، وهذه كتسمى لا بويسونس نومينال كتسمى القدره الاسميه.
Deuxièmement, puissance électrique, courant électrique continu, c'est-à-dire K du courant électrique continu. Donc on va faire une expérience. Expérience هنايا عندنا générateur de tension variable. عندنا هنايا une lampe بحال هاد التجربه هادي اللي درنا. Donc عندنا une ampèremètre qui mesure l'intensité de courant qui circule dans le circuit. عندنا هنايا un voltmètre qui mesure la tension aux bornes de la lampe. Donc on réalise l'expérience suivante. On utilise deux lampes différentes, c'est-à-dire on va utiliser deux lampes. L'un des lampes porte 2,4 watts et la deuxième 2,1 watts. Générateur de tension variable, voltmètre et ampèremètre. En alimentant chaque lampe avec sa tension nominale, c'est-à-dire on va appliquer aux bornes de ces deux lampes la tension nominale. Donc la lampe 1, c'est-à-dire 2,4, la tension nominale est 4,8 et la puissance nominale 2,4. Si on va appliquer 4,8 volts, c'est-à-dire la valeur de la tension nominale, donc l'intensité de courant devient 0,49 ampères et le produit U fois I, c'est-à-dire la valeur fois la valeur le produit d'hier, il nous donne 2,35, c'est-à-dire à peu près 2,4, c'est-à-dire 2,5 volts fois ampère, c'est-à-dire à peu près la valeur affichée ou bien indiquée sur l'étiquette de la lampe, il y a 2,4 watts. La même chose, une lampe porte 2,1 watts, la tension nominale de cette lampe c'est 6 volts, ça fait 6 volts ou bien 4,8 راه كنقراوها تيكونوا هنايا مكتوبين صافي. حتى اللي عنده اون لامب ولا شي حاجه راه كيكونوا مكتوبين هنايا هاد الوات يعني لا tension nominale et la puissance nominale كيكونوا مكتوبين هنايا صافي بالنسبه لواحد لو تيب ديال لي لامب. وكيكونوا مثلا مكتوبين حتى هنايا ملي كتاخذ مثلا اون لامب في الدار ولا شي حاجه شوفوا راه كتلاحظوا يعني هاد لي زانفورماسيون هادو كيكونوا مكتوبين عليهم. دونك لو دوزيام لامب فيها 2,1 واط بالنسبه لا tension nominale ديالها 6 volts. Donc la puissance nominale du 2,1. Donc si on applique 6 volts, c'est-à-dire la tension, c'est la même valeur que la tension nominale, donc on trouve que l'intensité de courant c'est 0,34 ampères et le produit U fois I, c'est-à-dire 6 fois 0,34 ampères égale 2,0 volts fois ampère, c'est-à-dire 2, c'est à peu près 2,1. C'est-à-dire on peut faire une conclusion d'après ce tableau là, c'est-à-dire que le 2,1 et 2,4 est à peu près 2,35 et 2,0, c'est-à-dire la puissance égale à quoi? Égale à U fois I, c'est-à-dire la puissance d'un appareil ou bien d'un appareil électronique, c'est le produit de la tension aux bornes de cet appareil multiplié par le courant. Donc d'après cette expérience, on peut conclure ce résultat. Donc 1 volt fois ampère égale à 1 watt. Donc on constate que la puissance nominale égale à U fois I, c'est-à-dire la tension fois le courant. La puissance nominale d'une lampe est égale au produit de la tension à ses bornes et l'intensité de courant électrique qui le traverse. C'est-à-dire, je connais la puissance nominale ou bien la puissance, par exemple, les questions, calculer la puissance nominale de cet appareil. يعني ديال هذا الجهاز هذا يعني ديال هذا الجهاز الكترونيك ولا شي حاجه حسب لينا لا بويسونس ديالو. اذا شنو غادي دير؟ كتاخذ لا طونسيون ملتيبلي فوا لو كورون تو سامبلومون يو فوا اي. غير بالنسبه لي زونيتي خص تكون يو بالفولت و اي خصها تكون بالامبير و توجور لا بويسونس تكون بالوات. ها انتما وات شكون هي فولت فوا امبير، سيتادير خص هادي تكون بالفولت وهادي تكون بالامبير باش نقولوا لا بويسونس نومينال لونيتي ديالها هي وات. ثم هنايا هي لا غولاسيون عندنا لا بويسونس يعني لا غولاسيون ديال لا بويسونس هذه هي اهم علاقه عندنا في الدرس بان بي ايكال يو فوا اي. On peut développer cette relation, par exemple I égale à P sur U, U égale à P sur I. Ça fait qu'il y a la relation أهم علاقة عندنا في الدرس هذا. La puissance d'un appareil électronique, c'est-à-dire égale à la tension multipliée fois le courant. L'unité de puissance est watt. Le symbole ديالها هو W.
Donc le kilowatt, c'est-à-dire 1 kilowatt égale à 1000 watts, c'est-à-dire 10 à la puissance 3 watts. Un milliwatt, c'est-à-dire milliwatt, 1 milliwatt c'est 0,001 watt, c'est-à-dire 10 à la puissance moins 3 watts. يعني بحال الوحدات العاديين يعني ما كاينش اختلاف. هنايا ميجاوات. La différence entre le milli et le méga. هنايا milli on peut utiliser on utilise M minuscule, هنايا M majuscule. Et là que tu M minuscule signifie le milliwatt, et là que tu M majuscule signifie le mégawatt. C'est-à-dire le mégawatt, il y a c'est-à-dire 1 million watts, c'est-à-dire 10 à la puissance 6 watts. Et le gigawatt, il y a un grand G, gigawatt, c'est-à-dire 1 gigawatt 10 à la puissance 9 watts. C'est quelques unités pour mesurer, ou bien pour mesurer la puissance électrique. Des remarques. Donc cette relation est valable pour courant électrique continu, c'est-à-dire la puissance P égale à U fois I est valable seulement dans le cas où on a un courant électrique continu. راح قلناها من العنوان، قلنا بأن عندنا un courant électrique continu. Très bien. Et pour le courant électrique sinusoïdal valable les appareils qui convertissent l'énergie électrique en énergie thermique. يعني تلك convertissent c'est-à-dire تحول. إذا بالنسبة للكورون إلكتريك سينوسويدال عاوتاني صالحة فقط، هذه العلاقة صالحة ملي كيكون عاوتاني تيار متغير يعني متناوب جهبي كما اللي شفتوا فيه يعني في الثانية إعدادي متناوب جهبي يعني variable sinusoïdale ولاني فقط يعني seulement les appareils convertissent l'énergie électrique en énergie thermique. اشنو كتعني؟ كيحولوا لنا هاد الاجهزه كتحول لنا الطاقه الكهربائيه الى طاقه حراريه بحالاش tel que le chauffe-eau, c'est-à-dire le chauffe-eau يعني راه باين le chauffe-eau يعني كنقول حنا le chauffe-eau يعني تيحول لنا طاقه كهربائيه الى طاقه حراريه. le fer à repasser، شكون هي le fer à repasser؟ هي المكواس يعني باش كنحددوا الحوايج، المكواس ديال الحوايج اشنو كنعطيوها يعني الالكتريسيتي يعني كنعطيوها واحد لينيرجي الكتريك كنعطيوها طاقه كهربائيه شنو كدير هي كتحولها لطاقه حراريه. هاي يعني غير باش تفهموا هاد مثلا هاد باغ اكزومبل هاد لي زاباغاي هادو ما كيعطيوناش ان نيكليراج، ما كيعطيوناش مثلا اضاءه ولا شي حاجه ولا لا، فقط كنعطيوهم انرجي الكتريك كيعطيونا انرجي تيرميك يعني تيعطيونا حراره. كاع هاد الاجهزه هادو صالحه لهم حتى هاد العلاقه هادي. لو فور الكترونيك الفرن الكهربائي اذا تنعطيوه طاقه كهربائيه وتعطينا انرجي تيرميك ولا تعطينا حراره. يعني لا شوميني مثلا الكتريك باغ اكزومبل حتى هذوك لو شوف يعني لو شوفاج اللي كنستعملو مثلا في الشتاء الى غير ذلك تنخدموا هذاك لو شوفاج اللي كنخدمو مثلا بالضو ولا شي حاجه. اذا كنخدموه بالضو شنو كيعطينا؟ كنعطيوه انرجي الكتريك شنو كيعطينا هو انرجي تيرميك يعني كيعطينا طاقه حراريه. اذا حتى هذه العلاقه راه صالحه لهاد لي زاباغاي كي كونفيرتيس l'énergie électrique en énergie thermique. Si la tension d'alimentation est inférieure à la tension nominale de la lampe, le produit U foyer est inférieur à la puissance nominale. اشنو قال لنا هنايا؟ الا كانت باغ اكزومبل هذيك لا طونسيون نومينال دو لا لامب يعني مثلا عندي اون لامب فيها يعني كما شفنا بالتجربه فيها 12 فولت، لكن ملي درت مثلا ديك 6 فولت 6 فولت اشنو لقيت ان كليغاج كي فيبل، سيتادير اوتوماتيكمون لا بويسونس ديالو في هذيك اللحظه في هذيك ملي كان لي كليغاج فيبل لا بويسونس ديالته راهي لي انفيريور على لا بويسونس نومينال. داكشي اللي قالوا لنا هنا. دونك لو برودوي اف واي انفيريور على لا بويسونس نومينال اوتوماتيكمون لا لامب بري بلو فيبل بلو فيبلمون، سيتادير كيكون ليكليغاج ديالها فيبل. هادشي يعني هادو معطيات هادو اللي كنهضروا عليها هنايا حنا شفناهم في ليكسبيريونس. troisièmement puissance électrique d'un appareil de chauffage. يعني شكون هو appareil de chauffage؟ تالي قال لكم شكون هو appareil de chauffage؟ هو كل جهاز كهربائي كيحول الطاقه الكهربائيه الى طاقه حراريه. انا عطيتكم مثال الامثله راه حنا ذكرناها صافي. كل جهاز كيحول طاقه كهربائيه الى طاقه حراريه كيتسمى ان appareil de chauffage. Quelques appareils transférer l'énergie électrique en énergie thermique comme le chauffe-eau, le fer à repasser c'est-à-dire les المكواة، le four électrique اللي هو فرن كهربائي، les cheminées c'est-à-dire باش كنسخن مثلا في الشتا صافي. اذا هادو ce sont des appareils qui convertissent l'énergie électrique en énergie thermique.
la puissance électrique consommée par les appareils de chauffage est P égale à U fois I. عندهم la même relation. Ça fait عندهم نفس العلاقة. P égale à U fois I. Donc, d'après la loi de Ohm, ça fait, c'est-à-dire, la loi de Ohm, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que U égale à R fois I. غير باش تعرفوا بان هاد الاجهزه اللي كتحول الطاقه الكهربائيه الى طاقه حراريه كيتميزوا بواحد لا ريزيستانس، يعني كتكون عندهم من ريزيستانس، يعني كتكون واحد لا ريزيستانس فيهم كبيره. هذيك لا ريزيستانس هي المسؤوله، صافي. غير باش تفهموا علاش بالضبط استنينا هادو الاجهزه اللي كتحول الطاقه الكهربائيه الى طاقه حراريه. علاش؟ لان هاد الاجهزه هادو كتكون فيهم يعني اون ريزيستانس هي المسؤوله على ديك تحويل الطاقه من طاقه كهربائيه الى طاقه حراريه. داكشي باش خدمنا فقط هاد لا لوا دو اوم. تابعوا هاد لا لوا دو اوم، راه فقط ما كنخدموا غير ملي كيكون عندنا جهاز ديال التسخين وبيان ان اباراي دو شوفاج. صافي، عقلوا عليها. يعني راه ما يمكنش ملي كنقول باغ اكزومبل U égale à R fois I، on remarque que P égale à U fois I، on va remplacer U par la valeur ديالته اللي هي R fois I. هاي سيتادير هاد U هذا هو هذا باش عوضناه بلا يعني سولون لا لوا دو اوم R fois I، وبقات لينا هاد I بلاصتها هي هادي. اذا I fois I هي I او كاري، وهادي R بقى بلاصتها. اذا راه هاد R fois I بمعنى هاد U هادي راه ما كنعوضهاش في تو لي زاباراي، نو، كنعوضها فقط في لي زاباراي دو شوفاج. عقلوا عليها الله يجازيكم بخير. اذا فهاد العلاقه هادي فوقاش كنعوض هاد U بلا لوا دو اوم R fois I؟ فقط الا كان عندي ان اباراي دو شوفاج. شكون هما لي زاباراي دو شوفاج؟ بحال هادو دابا اللي راه حنا يلاه ذكرناهم، صافي، لو فور الكتريك، لو فار باسي، ايتترا، سيتادير لو شوفو، ايتترا. سيتادير هادو هما يعني هادوك لي زاباراي دو شوفاج اللي كيحولوا لنا الطاقه الكهربائيه الى طاقه حراريه، كي كونفيرتيز لينيرجي الكتريك اون انرجي تيرميك. صافي، هما فقط فاش كنخدموا لا لوا دو اوم فقط. اذا دونك P égale à R fois I au carré. اذا ها هي لا غولاسيون P égale à R fois I au carré. هاد العلاقه صالحه فقط الا كان عندي جهاز ديال التسخين. عقلوا عليها الله يجازيكم بخير. سيتادير يكون كان عندي باغ اكزومبل تيليفيزور، او بيان باغ اكزومبل اون لامب ولا شي حاجه، ولا باغ اكزومبل ان اباراي الكترونيك سوف لي زاباراي دو شوفاج، راه ما عنديش الحق نخدم هذا. صافي باش تفهمنا. مثلا عندي ان بي سي بورطابل ولا شي حاجه، ولا راه ما عنديش الحق نخدم هذه. علاش؟ لان ان بي سي بورطابل سي با ان اباراي دو شوفاج. صافي تفهمنا. عندي باغ اكزومبل هذيك لاشين ديال لا ميوزيك ولا شي حاجه، سيتادير غادي واش عندي الحق نخدم هذه؟ نو، ما عنديش الحق نخدمها. باغ اكزومبل ان ريفريجيراتور، واش عندي الحق نخدم هذه؟ نو، لحقاش الريفريجيراتور سي با ان اباراي دو شوفاج. صافي باش تفهمنا. اون باس. دونك لا بويسونس P total. شكون هي P total؟ c'est-à-dire la puissance totale. Il a بغينا par exemple dans une installation domestique، c'est-à-dire ديك l'installation كتكون عندنا في المنزل ديالنا. مثلا par exemple انا مثلا ما مير خدمه par exemple مثلا تلفزيون، خدمه تلفزيون، خدمه par exemple دي لامب، خدمه الريفريجيراتور، خدمه par exemple ان فور الكتريك. c'est-à-dire بغيت نعرف شكون هي لا بويسونس توتال كونسومي. بغيت نعرف يعني هادوك لي زاباراي الكترونيك شحال كيستهلكوا، يعني لا كونسوماسيون ديالهم كاملين. صافي، اذا لا بويسونس توتال كونسومي بار اون انستالاسيون الكتريك ايغال ا لا سوم دي بويسونس دي زاباراي الكتريك برونشي اي allumés sur cette installation. اذا puissance totale égale à P1 plus P2 plus P3 plus P4 plus P5 etc. c'est-à-dire الا كانت عندي باغ اكزومبل اون لامب الومي، وكان عندي ان ريفريجيراتور باغ اكزومبل يعني فونكسيون، كان عندي ان فور الكتريك. اذا الا بغيت لا بويسونس توتال ديالهم، اذا لا بويسونس ديال لا لامب بلس لا بويسونس ديال الريفريجيراتور بلس لا بويسونس ديال لو فور الكتريك، سيتادير كندير لا سوم ديالهم يعني ساهله. صافي، اذا لا بويسونس توتال هي بي 1 بلس بي 2. الا كان عندي 10 ديال الاجهزه خدامين كندير بي 1 بلس بي 2 بلس بي 3 جوسكا 10. كان عندي غير جوج ولا شي حاجه كندير بي 1 بلس بي 2. صافي، اذا هذه كونسيرنو لا بويسونس توتال. Exemple, un exemple, en fonction, les appareils suivants, c'est-à-dire télévision, 130 watts, four, 1,2 kW, 4 lampes, c'est-à-dire une installation domestique, c'est-à-dire واحد تركيب منزلي، عندنا télévision وعندنا four électrique وعندنا 4 lampes, c'est-à-dire les appareils électroniques, elles sont fonctionnent ou la même
دوغي، سيتادير بحال اللي خدامين في نفس الوقت. بمعنى هاد التلفازه وهاد الفرن الكهربائي وهاد المصابيح هادو خدامين في نفس الوقت، يعني في وقيته وحده. دونك 4 lampes 100 watts pour chaque lampe، c'est-à-dire هنايا بان chaque lampe porte une puissance nominale اللي هي 100 watts. Calculer la puissance totale, c'est-à-dire premièrement on va convertir la puissance nominale du four électrique, c'est-à-dire 1,2 kW. 1,2 kW égale à 1,2 fois multiplié par 1000, c'est-à-dire 1200 watts. C'est-à-dire غادي تقول لي هنايا watt وهنايا watt وهنايا watt. C'est-à-dire P total هي P de télévision plus P de four plus 4 fois P de la lampe. لحقاش عندنا 4 lampes، ما عنديش غير وحده، صافي راه عندي 4 lampes. C'est-à-dire هي 130 ديال télévision 1200 ديال le four plus 4 fois 100 ديال chaque lampe. C'est-à-dire ملي كيقول لك 100 watts pour chaque lampe، c'est-à-dire راه كل مصباح عنده 100 واط. اذا الا خدمناهم بربعه هذا 100 زائد 100 زائد 100 زائد 100 بمعنى 4 فوا 100، هي هذه اللي درنا هنا 4 فوا 100 زائد. اذا لو توتال ديالهم هو 1730 واط. اذا لا بويسونس توتال في هاد لانستالاسيون هذه ا دوميسيل سيتادير غتعطينا 1730 واط. remarque. Donc عندنا هنايا une remarque. La puissance totale P total et ne doit pas dépasser la puissance maximale. La puissance maximale, c'est-à-dire Pmax, spécifique pour la maison par l'agence de distribution d'électricité. Et la valeur Imax qui est enregistrée sur le disjoncteur. Ça fait إذا باش تفهموا هنايا هاد لابارتي هادي وبيان هاد لا رومارك هادي علاش درناها نعطيكم. بارفوا كنكون مثلا يعني في المنازل ديالنا جالسين ماشي مشكل، خادمين باغ اكزومبل التلفازه، خادمين الثلاجه، خادمين هذا، في واحد لانستون باغ اكزومبل مثلا برونشينا نخدموا لا ماشين لافي باغ اكزومبل. لا ماشين لافي ملي خدمنا لا ماشين لافي تقطع علينا الضوء، تنقولوا حنا هبط الديجانكتور، صافي هكا كنقولوا ياك هبط الديجانكتور. اذا شكون هو لو بروبليم هنايا؟ اذا لو بروبليم هنايا لحقاش هنايا غير باش تفهمونا شنو قال لنا لا بويسونس ماكسيمال، بمعنى راه ملي كتكون في المنزل ديالك راه ماشي من حقك، راه ماشي هذيك لا بويسونس اللي عندك راها يعني انفيني، يعني ما محدداش، نو راه كتكون واحد لا بويسونس ماكسيمال انديكي ou bien affiché sur le disjoncteur. صافي هذاك لو ديجانكتور اللي كيكون عندك سيتادير كتكون مكتوبه فيه لا بويسونس ماكسيمال كو نو دوا با باسي هذيك لا بويسونس. سيتادير الا فتي هذيك لا بويسونس غتقطع عليك الضوء. مثلا كتجي كتلقى مثلا في المنزل ديالك عندك 20 باغ اكزومبل 20000 واط، كتلقى ديجانكتور وتختلف على حساب الديجانكتور. صافي اذا الديجانكتور لقيتي فيه باغ اكزومبل 20000 واط. اشنو كتعني هذيك 20000 واط؟ سيتادير تيقول لك اسيدي خدم اللي بغيتي غير ما تفوتش هذيك 20000 واط. الا فتي 20000 واط غادي تقطع الضوء. نفس الشيء هذا ليكزومبل اللي عطيتكم دابا باغ اكزومبل ملي كنبرونشيو مثلا عندنا البريز ديال لا ماشين لافي كيتقطع علينا الضوء. صافي اذا اشنو درنا في هذيك الوقيته حنا فاش برونشينا لا ماشين لافي مثلا زدنا حتى ديك لا بويسونس ديالها، اذا ولات لا بويسونس توتال سوبيريور على لا بويسونس انديكي سور لو ديجانكتور. هذا هو السبب باش انه تقطع علينا الضوء. اذا باش ما يبقاش يتقطع علينا الضوء اشنو خصنا بان ديك لا بويسونس كونسومي يعني في لانستالاسيون ا دوميسيل صافي يعني القدره المستهلكه بدوك الاجهزه كاملين اللي كاينين عندنا في الدار اشنو خصها تكون اقل لا فالور ديالها. الا جمعنا التوتال ديالهم كاملين تاع ديال هذوك الاجهزه شنو خصها تكون هذيك لا بويسونس ولا المجموع ديالهم خصو يكون اقل من هذيك لا بويسونس اللي هي معطيه لينا في الديجانكتور ديالنا. صافي باش ما يتقطعش علينا الضوء. اذا ها هي هاد لا رومارك هذه لا بويسونس توتال بي توتال elle ne doit pas dépasser la puissance maximale Pmax spécifiée pour la maison par l'agence de distribution d'électricité. يعني هادو كيكون المصلحه ديال توزيع يعني الكهرباء هما اللي كيعطيونا داك الديجانكتور وتيكون فيه مثلا لا بويسونس ماكسيمال اللي ما خصناش نفوتوها. et la valeur Imax qui est enregistrée sur le disjoncteur. اذا يا اما كيعطيونا بي ماكس يا اما كيعطيونا اي ماكس. لحقاش الا بغينا اي ماكس مثلا يعني في هذه لا ريلاسيون بي ماكس ايكال او فوا اي ماكس. علاش ما درناش هنايا او ماكس؟ لان او راه واحد لا طونسيون اللي تكون عندنا باغ اكزومبل حنا مثلا في المغرب عندنا لا طونسيون اللي كنستعملوه هو 220 فولت، يعني في المنازل كاملين تقريبا كتكون عندنا 220 فولت. صافي داكشي باش درنا ما درناش هنايا او ماكس لان عندنا اون فالور كي كونستون دو طونسيون.
صافي. باغ كونطخ هاد اي ممكن كتبدل سولون لا بويسونس. اذا الا كانت اون بويسونس ماكسيمال اذا غتكون عندنا اون فالور ماكسيمال. اذا ممكن هنايا في هذاك لو ديجانكتور ممكن تلقاو فيه اون بويسونس ماكسيمال ولا مثلا اون كورون ماكسيمال. صافي. اذا اللي عطاوكم سواء بويسونس ماكسيمال سواء كورون ماكسيمال، اذا انت الا بغيتي تحسب لو كورون ماكسيمال كتجمع ديك لا بويسونس توتال وديفيزي سور او. صافي سور او. اذا الا قسمتي على لقيتي هذيك لا فالور انفيريور اي ماكس اذا راه الدو ما غاديش تقطع، لقيتيها سوبيريور اي ماكس اذا راه الدو غادي تقطع. لحقاش شي مرات بارفوا في دي زيكزارسيس تيقول لك كالكولي مثلا هذيك لي بويسونس توتال ايتترا، تيقول لك حسب في هذا، تيقول لك واش باغ اكزومبل واش لو كورون يعني غادي تقطع على هاد لا ميزون هادي ولا ما غاديش تقطع. صافي. اذا شنو غادي تحسب انت؟ تحسب انت لا بويسونس توتال وكتقارنها مع لا بويسونس ماكسيمال. الا لقيتي لا بويسونس توتال انفيريور على لا بويسونس ماكسيمال اذا ماشي تقطع الضو، لقيتيها لانفيرس يعني غادي تقطع الضو. سينو الا ما عطاوكش باغ اكزومبل اون فونكسيون دو لا بويسونس ماكسيمال كيعطيوك اون فونكسيون دو كورون، تيعطيوك بدلاله هاد اي ماكس. اذا انت عاوتاني كتحسب لا بويسونس توتال، لقيتي باغ اكزومبل هادي لا بويسونس كتقسمها على او غالبا تيكون هو 220 وبيان 230، هادشي اللي تيكون 220 فولت وبيان 230. كتقسمها كتلقى واحد لا فالور ديال اي. هذيك اي تتقارنها مع اي ماكس. الا كانت انفيريور دونك الضو ما غاديش تقطع، الا كانت سوبيريور الضو غادي تقطع. صافي. اذا هذه كرمارك بالنسبه لهذا. دون لو كا او il dépasse هيا حنا كنزيدو نشرحو. دون لو كا او il dépasse la puissance maximale Pmax, le disjoncteur coupe automatiquement le courant de la maison. ها هي كوب اوتوماتيكمون، كيقطع اوتوماتيكمون. كيما قلت لكم ملي كنديرو مثلا البرونشمون ديال كنبغيو نبرونشيو لا ماشين على لافي طاق تقطع لينا الضو. اذا نفس الشيء هنايا لو ديجانكتور. صافي. لو disjoncteur coupe automatiquement le courant de la maison afin d'assurer la sécurité de votre installation et éviter ان انسوندي. بمعنى علاش كيقطع هو هذاك الضو؟ لحقاش لان تجاوزت ديك لا بويسونس ماكسيمال ممكن انه يوقع لنا شي حريق الى غير ذلك. اذا هنايا الديجاكتور كيدير الدور ديال الحمايه. وشكون هو الدور ديال الحمايه ديالو؟ هي كوب اوتوماتيكمون لو كورون دو لا ميزون. صافي. اذا تقريبا هادشي اللي عندنا في الدرس ديالنا. نتمنى ان تكون الفكره واضحه. اللي عنده شي اسئله ولا يعني شي فقره ما فهمهاش ولا شي حاجه راه حنا على اتصال والله يوفق.